نبداو البنات على بركة الله في الوصفة تاعنا. شا عندي هنايا؟ جبت كاسرونه. شا عندي؟ عندي زوج كيسان راهم حاميين، زوج كيسان تاع قهوه، كاس اللي بغيتي تعبري به، قهوة اللي نشربوها. هاي وينه، زوج كيسان هاي حامية. في كاسرونه ندير زوج كيسان تاع قهوه. شنو نزيد عليهم؟ زدت عليهم ها وين 150، هذاك الكاس تاع لاتاي اللي شوية كبير راني نخدم به شحال مرة، فيه 150. درت كاس غير ربع حتى لهنا كاكاو مر، وكملتها بزوج مغارف كبار تاع الكاكاو الحلو اللي نشربوه بالحليب اللي نديروه في الصباح ولا في العشية. هذا هو. ونحركهم مليح، نديهم فوق الغاز، نخليهم واحد 10 دقائق حتى يبداو شوية يتقادوا، ماشي بزاف، هكا يطبخوا وتشوفيها بلي عقاد ولات عاقده، تقالت، تشوفي تقال الخليط، نقصت واحد شوية، ثم نطفو عليه ونجيبوه باش نكملو الحلوة تاعنا. نديرها فوق الكاع. البنات هاي الشيفوله تاعنا طابت، هاي وين البنات، خليتها شوية بردت. هاي وين شوفوا تختار شوية تتقال، شوفوا كتتقال، شوفوا في la spatule تتقال شوية. شنو باغا ندير البنات؟ نجيب نفس الكاس، الكاس اللي ديت به، نقلع كاس ونخلي الاخر في الكاسرونه، كاس ما نعمراش بزاف هكا، والاخر نخليه في الكاسرونه من بعد نكملو به. شنو نديرو به؟ هذا راه مازال حامي، نخليه يزيد يبرد شوية ونبداو في الوصفة تاعنا تاع الحلوى. بسم الله، نبداو في الوصفة تاعنا البنات. عندي هنا درت قرصة الملح، عندي زوج بيضات البنات. هذاك الخليط تاع الشيكولا والقهوة راه مر، ندير كاس معمر مليح مقبل تاع السكر ونضربه مع هذا البيض حتى يبيض الخليط. ما تقولوش بزاف، لا ماهوش بزاف السكر، هذاك هو العبط مع القهوة والكاكاو مرين، هذاك هو. نخلطه حتى يبيض الخليط. ما تسحقيش خلاط كهربائي، غير يدك خلطي. نزيد الزيت غير بشوية. في هذه المرحلة نزيد هذاك الشوكولا اللي مع الكاكاو اللي مع القهوة، نزيده وخلطي مليح. تاع تويسكو البنات، عندي زوج كيسان تاع الفرينة هاني معمرتهم وجدتهم، عندي بكيه ونص تاع خميره الحلوى. ندير هاد زوج كيسان ونشوف لا خاصني ديك المغرف ولا بالك نزيدها. شوف الفرينة شدي لا تشرب ولا لا، عبرها زوج كيسان ومغرف. ما تنساوش باه ديروا لي ال j'aime وال partage مع الاصدقاء والاحبه، دعموني البنات تدريجيا غير بشوية، مديريش كاع خضرة وحده. زيد شوية. الكاس الثاني راني ندير فيه تدريجيا، تشرب الفرينة ماهيش. هذا هو القوام تاعها. شوفوا البنات، درت كاس ونص فرينه بالعبر اللي عبرت به انايا، ديري انت ثاني العبر اللي ديري عبري به، كاس ونص فرينه. كي ديري هكا هاي هنا، ما هي ثقيلة بزاف ما هي خفيفة بزاف. جبت هنا صينية البنات، كاس ونص فرينه دخلت لي. جبت صينية دهنتها بالزيت ودرت عليها الكاكاو، ونجيب هذاك الخليط تاعي. اجبدي دائما كيما نقول لك يدك في السما وفرغي الخليط تاعك في السني تاعك. هذه هي شوية باه تتسقم لك. درتها في السني البنات، نحطيها هكا شوية، الكوشة راها مش راهي شعلتها، راهي حامية، ندخلها الطيب وبعد نعاودو نديرو لها التكميله تاعها. بدات الحلوة تاعنا طابت. هاي وينه، جبت هنايا نص كاس حليب، درت عليه مغرف تاع شوكولا حلوة، كاكاو حلو، وراني باغا نشرب به هاد الحلوة. ندير. الحليب راه بارد والحلوه خليتها تفات شويه، ماهيش حاميه. البنات، هذه الشوكولا اللي خليناها في الكاسرونه من بعد نحتاجوها، سنزيد عليها دروك. نزيد عليها مغرف معمره مليح تاع شانتيي، مليح تاع شانتيي. البنات، عندي هنايا 100 غرام تاع شوكولا رابيتها ب la râpe تاع هادي، la râpe رابيتها بهادي. 100 grammes de chocolat، اي شوكولا، انا درت دادا هنايا 100 غرام. ندي هادي نخلط، نديها كي تطبخ، ندير هذيك الشيكولا نخلطها مليح ونعاودو نديرو بها هاد le ganache، نديرو فوق الحلوة تاعنا. البنات، هاو الكاناش تاعنا وجد. البنات، هنايا نسيت ما قلت لكمش، درت مغرف شانتيي معمره مليح وزوج مغارف سكر، خاطر عارفين الكاكاو مر والقهوة مرة، نديروهم في بالنسبة واللي تبغي الحلاوة دوقي، اللي تبغي الحلاوة تزيد. زوج مغارف انا كفاتني مغرف تاع الشانتيي، ونديرو هاد الكاناش فوق هاد الحلوه. والتزيين كيما دائما نقول لك، انت راكي في صطادك ولعبي كيما تبغي، اللي عندك في بيتك ديريه. تزيين. البنات، هاي الحلوة تاعنا بردت، درت لها لمسه هكا، شفت شوية لوز effilé قليته ودرت لها. ما كنتش باغا ندير لها التزيين، بصح من بعد عاود قلت ندير لها. في هذه المرحلة نقطعها. نقطعها des tranches ونوريها لكم البنات. البنات، هاي الحلوة تاعنا تجي بزاف بنينه هاد. البنات، انا راني دايرة تاع القهوة في القناة تاعي، بصح ماشي كيما هذه تجي بزاف. البنات، اللي تبغي السكر، انا نبغي شوية المروريه، نتوما اللي تبغي الحلاوة اكثر، تبغي القهوة تحليها ودير ذاك الكاس السكر، يجيها نيشان مع الكاكاو مر. واللي تبغيها شوية فيها المرورية تخليها بهذه المقادير، دير زوج مغارف سكر مع المغرف تاع الشانتيي وديرها كيما هكا. شوفوا البنات، تجي بزاف طرية وتجي شاربه حتى لداخل وتجي بنينه. جربوها، مقادير قليله واقتصادية وتجي بنينه بزاف. ديروها لوليداتكم، ان شاء الله تعجبكم. البنات، الى الملتقى ان شاء الله.